الفاتحة البقرة آل عمران النساء المائدة الأنعام العراف الأنفال التوبة يونس هود يوسف الرعد إبراهيم الحجر النحل الإسراء الكهف مريم طه الأنبياء الحاج المؤمنون النور الفرقان الشعراء النمل القصص العنكبوت الروم اللقمان السجادة الأحزاب سباء فاطر ياسين الصافات الصاف الزمار المؤمن فصلا أشورا الزخرف الدخان الجاثية الأحقاف محمد الفتاه الحجرات القاف الذاريات الطور النجم القمر الرحمن الواقعة الحديد المجادلة الحشر الممتحنة الصف الجمعة المنافقون التغاب أطلاق تحريم المكر القلم الحاقة المعارج النور الجن المزمل المدثر القيامة الإنسان المرسلة النبأ النازعان عبس التكوير انفطار المطففين الانشقاق البروج الطارق العلا الغاشية الفجر البلد الشمس الليل الضحى العشرة التين العلق القدر البينة الزلزال العادية القارعة التكاثر عصر الحمزة الفيل قريش الماعون الكوثر الكافر النصر المسعد الإخلاص الفلق وآخر الناس سور في القرآن.